مرحبا بكم شباب في سلسلة شرح دروس جذع مشترك علمي مسلك دولي. في هذا الفيديو إن شاء الله غنكملو الشرح ديال الدرس ديال لو دوزيام شابيتر لي فاكتور إضافي كي لو ريلاسيون افيك لي زيتر فيفون. من بعد ما حددنا لي كونستيتيون دي سول كي سون دو ناتور مينيرال ou organique, c'est-à-dire solide, liquide ou gazeux. في هذا الفيديو إن شاء الله on va séparer ces constituants du sol, notamment ceux qui sont solides. Pourquoi? Pour déterminer la texture du sol. يعني أن في هذا الفيديو إن شاء الله غنحاولوا نشوفوا داك المكونات ديال التربة اللي سبقنا شفناهم في الفيديو السابقة، غنحاولوا نفصلوهم ونعزلوهم على بعضهم البعض ونعرفوا كل مكون بالاسم ديالو بالقطر ديالو بالطي ديالو بالمعلومات عليه كاملين. علاش هاد الدراسة كاملة؟ باش غتعاوننا باش نحددوا واحد الخاصية اللي كتميز بها التربة وهي خاصية فيزيائية. c'est une propriété physique ce qu'on appelle la texture du sol اللي هي كتميز التربة بالعربية كنسميوها قوام التربة. باش نديرو لا séparation des constituants du sol يعني باش نعزلو المكونات ديال التربة on va suivre les étapes de cette manipulation. أولا on va verser 50 grammes d'un échantillon de sol يعني غناخدو واحد 50 غرام د العينة ديال التربة وغنخويوها on va les verser dans une éprouvette graduée يعني في واحد الأنبوب اللي هو مدرج. وشحال غنضيفو ديال الماء؟ غنضيفو 500 مليلتر دولو 500 مليلتر د الماء غنضيفوها على هاد العينة ديال التربة. مزيان. ثانيا on va agiter l'éprouvette jusqu'à obtenir un mélange homogène يعني غنبقاو كنحركو لاجيتاسيون هو التحريك، نحركو هاد الأنبوب حتى نحصلو على واحد الخليط ان ميلونج homogène متجانس يعني العناصر كاملة ديال التربة يتخلطوا مع الماء. ثالثا on va laisser décompter pendant plusieurs heures يعني غنخليو هاد لو ميلونج homogène غنخليوه يترسب. décompter c'est-à-dire sédimenter يعني غيترسب، نخليوه عدة ساعات. كل ما خلينا الوقت بزاف كل ما مزيان باش نحصلوا على دي بون ريزولتا. هما لي ريزولتا obtenus après la décantation. شوفوا avant la décantation on a un mélange homogène يعني كان عندنا واحد الخليط متجانس، العناصر مختلطة ما كنفرقوش بيناتهم. après la décantation بعد الترسب واش باقي لنا homogène هاد لو ميلونج؟ نو، كنلاحظوا ان رجعنا واحد لو ميلونج كي هيتيروجين غير متجانس، يعني عندنا بزاف د المكونات ظهروا. عندنا واحد المكونات الصلبة ديال التربة ترسبت في القعر ديال هذاك الأنبوب ديال الاختبار، وبقالنا لو طروبل هاد لو اللي هو الماء معكر، وعاد عندنا واحد لو سورناجون واحد المكون طافي في السطح ديال لو تيوب. اللي داروا هاد التجربه في القسم يكتبوها لنا في لي كومونتير. دونك اش كتلاحظوا؟ اول حاجه كنلاحظوا ان هاد لي بارتيكول سوليد الحبيبات او الجزيئات الصلبه ديال التربه اي سو ديبوز او فون دو ليبروفيت يعني كترسب في القعر ديال الانبوب. شنو هو العامل اللي خلاها انها ترسب؟ طبعا سي سا دونسيتي كثافه ديالها، ولا سي لا ماس الكتله ديالها، ولا الوزن ديالها هو اللي جعلها انها تنزل او فون دو تيوب. واش كلشي كاع لي بارتيكول دو سول سون بريسيبيتي ولا سون ديبوزي فيغ لو فون دو تيوب؟ نو، كنلقاو كاين عندنا دي بارتيكول qui sont plus légères, c'est-à-dire qui sont restées en suspension dans l'eau, comme l'exemple de la matière organique.
هاد لا ماتيير أورغانيك اللي هي المادة العضوية لي ديبغي دي فيجيتو أو لي ديبغي دي زانيمو، يعني البقايا ديال النباتات أو البقايا ديال الحيوانات اللي هي خفيفة وكتطفو على السطح ديال الماء. وكنشوفو كذلك هداك لو كيتخوبل، يعني الماء اللي هو معكر. طبعا احنا الماء اللي وضعنا في لي بروفيت ديالنا كان ماء صافي، وعلاش دابا كنلاحظوه انه معكر اللي تخوبل؟ دونك il est trouble par l'argile qui est restée en suspension dans l'eau, c'est-à-dire elle est plus léger, en plus de l'humus. الhumus الدبل حتى هو كيبقى عالق في الماء. دونك l'argile اللي هو الطين و les sels minéraux qui sont du sud حتى هما الأملاح المعدنية الدائبة حتى هما كيبقاو مخلطين مع هاد المحلول ديال التربة. On trouve une couche du limon اللي هو الطمي، هذه كنلقاوها هي الفوقية، لأن كنلقاو l'argile en suspension dans l'eau، لأن حنا ما خليناش التجربة ديالنا بزاف ديال الوقت. لو خليناها دير لا ديكونطاسيون مثلا اون جورني ولا دو جور، غنلقاو هاد l'argile هذا حتى هو غيوقع لو ديبو وغينزل فوق لو ليمون. دونك عندنا لو ليمون وفي لو فون on trouve le sable الرمال. هادو لو بوا يعني الوزن أو لا ماس ولا لا densité du sable plus grande que la densité du limon, et celle du limon est plus grande que la densité d'argile. Rejoins le document 2 à la page 30 de la collection Arabesque pour compléter la légende du schéma de la décantation des constituants du sol. Donc, on trouve que le surnageant qui est la matière organique، يعني هذاك المكون الخفيف واللي كيبقى طافي على سطح الماء اللي هي المادة العضوية اللي هما بقايا النباتات وبقايا الحيوانات. وعندنا هذاك الماء المعكر بسبب ديال لاغجيل اللي باقي ما وقعلوش لو ديبو، يعني باقي خصو الوقت بزاف باش يقدر يوقع له لا sédimentation et le dépôt. On trouve le limon الطمي et le sable الرمال. وكاين des autres particules qui ont la taille très gros que le sable, ce qu'on appelle les cailloux. دوك الحصى وكاين حتى الجلاميد، ولكن ماشي مثل عندكم في هاد لو شيما هذا. حنا غنشوفو في ليشيل غرانولوميتريك حتى لي غالي اللي هما الجلاميد. Donc le sol est constitué par plusieurs éléments qui sont minéraux ou organiques. Les éléments organiques sont la matière organique, les débris des végétaux et des animaux. Et les éléments minéraux sont l'argile, le limon, le sable, le caillou. شنو هو الفرق بين هاد les éléments minéraux؟ Donc la différence c'est la taille et le diamètre de ces particules. يعني أن هاد المكونات هادو ما عندهمش لا ميم طاي، ما عندهمش لو ميم ديامتر، مختلفين. على هادشي حنا عندنا مفرقين، وعلى هادشي كنلقاو أن لا ديكونطاسيون يعني الترسب عطانا طبقات بسبب ديال اختلاف ديال القد والقطر د هاد المكونات. إذا شحال القطر كل مثلا شحال القطر ديال لاغجيل، شحال القطر ديال لو ليمون، ديال لو سابل، ديال لو كايو. إذا هنا خصنا واحد السلم اللي خصو يكون فيه القطر او لا طاي دو شاك إليمون باش نقدروا نقولوا مثلا هاد لا بارتيكول سي لارجيل، هاد لا بارتيكول سي لو ليمون. هاد السلم كنسميوه إيشيل غرانولوميتريك. إيشيل هو سلم، غرانولوميتريك يعني اللي كيعطينا القطر والقد ديال لي غران، يعني الحبيبات ديال التربة. طبعا pour les éléments minéraux du sol، يعني الحبيبات المعدنية ديال التربة، لأن المادة العضوية شيء آخر ما غتدخلناش مع ليشيل غرانولوميتريك.
D'abord, غنعتمدو على l'échelle granulométrique pour séparer les constituants du sol, notamment les constituants minéraux du sol, qui sont l'argile, limon, sable et galets et d'autres éléments minéraux. نبداو بلا plus fine particule qui est l'argile. أصغر حبيبة ديال التربة، الحبيبات المعدنية كنقصدو، اللي هي الطين، l'argile. شوفوا في ليشيل غرانولوميتريك شحال لو ديامتر، القطر د هاد الحبيبة. Très bien, il est inférieur à 2 micromètres. C'est-à-dire كنقولو ميكرومتر يعني 10 à la puissance moins 6، 10 أس ناقص 6 متر. Donc هاد لي particules d'argile sont très très fines. فين كنلقاوهم فاش كيكون عندنا مثلا لي ريفيير، في لي نونداسيون، في الفيضانات، ولا حين كيكون كاع لي بريسيبيتاسيون، يلاه كيكون التساقطات المطريه وكيحمل معاه هادوك لي بارتيكول دارجيل. وكنلاحظوا ان الماء موسخ باللون هذاك لاجيل. طبعا لي بريسيبيتاسيون الماء ديالو كيكون صافي لان الماء خالص ديال الامطار، ما جاب داك الوساخ داك اللون جاو من l'argile qui est soluble dans l'eau. وطبعا نشوفوا عندنا ديك لي فوند دو ديسيكاسيون، هذوك شقوق تيبس، هذوك كيكون l'argile اللي هو خفيف، هو اللي كيوقع له ديبو فوق يعني في السطح ديال التربه، هو اللي كيبقى، هو اللي فاش كيوقع ليفابوراسيون دولو يعني تبخر ديال الماء كيعطينا داك التشققات. حنا نشوفوا حتى لو ليمون كيوقع له نفس الشيء، ولكن اللي كيكون الفوق يعني اعلى طبقه اللي كترسب هو l'argile حيت خفيف. وطبعا بويسكي لي تري فين وعنده دي زافونتاج كيستعملوه في التجميل، في لي ماسك لي ديفيرون تيب دارجيل، ولا كيستعملوه في لابوتري، في الخزاف، عنده عدة استعمالات. دوزيام إليمون سي لو ليمون اللي هو الطمي بالعربية. شوفوا القطر ديالو، لو ديامتر ولا لا تاي ديالو إلي كومبريز اونتر 2 و 50 ميكرومتر، يعني القطر ديال الطمي لو ليمون ما بين 2 حتى 50 ميكرومتر، يعني حتى هو صغير ولكن هو كبير على l'argile. وهذه لا فوتو représente un sol qui est lumineux. Le troisième élément minéral du sol, c'est le sable، الرمال أو الرمل. هنا عندنا لو سابل fin، يعني الرمل الدقيق اللي لا تاي ديالو comprise entre 50 et 200 ميكرومتر. et لو سابل grossier اللي هو الرمل الخشن، لا تاي ديالو est comprise entre 200 ميكرومتر et 2 مليمتر، يعني أكبر حبيبة ديال الرمل القطر ديالها هو 2 ديال مليمتر، أصغر حبيبة ديال الرمل القطر ديالها 50 ميكرومتر. بصفة عامة إلا بغينا نقولو دقيق خشن إلي كومبريز entre 50 et 200 micromètres. Parmi les éléments minéraux du sol, on trouve les galets اللي هما الجلاميد، عندنا حتى لي كايو اللي هو الحصى. دونك هاد لي غالي إلي دو ديفيرون ديامتر، عندنا لي كايو، عندنا لي غالي grossier. Pour les galets, la taille ديالهم est comprise entre 2 et 20 mm. Pour les galets grossiers أو كنسميهم الجلاميد، la taille ديالهم supérieure à 20 mm. La matière organique, c'est un constituant solide du sol اللي هي المادة العضوية. Il est formé par les débris، البقايا ديال les êtres vivants animaux et les végétaux. هنا هادو ما كندخلوهمش في لي شيل غرانولوميتريك حيتاش هاد المادة العضوية كتحلل وكتفكك. حنا غنشوفوا شكون هما الكائنات اللي كيفكوا ويحللوا هاد المادة العضوية. يقدر يكون التفكك والتحلل سريع ولا بطيء على حساب العوامل اللي كتدخل لي décomposeurs. On conclut que le sol est constitué de divers éléments minéraux et organiques
alors que les éléments minéraux se diffèrent par leur taille, c'est-à-dire le diamètre. On trouve l'argile la plus fine particule, après le limon et le sable, le gravier, les galets, etc. Les éléments organiques sont les restes et les débris des animaux et des végétaux. عندكم شي تساؤلات لا إضافات ولا ملاحظات كتبوهم لنا في الكومنتير. بغيتو دروس تمارين فروض، ما عليكم غير تزوروا الموقع ديالكم svtscience.com، الصفحة ديال الفيسبوك ولا الانستغرام. مرحبا بكم وشكرا على المتابعة، بالتوفيق والنجاح.